السلام عليكم لا فامي. جيسبر كو vous allez bien. مرحبا بكم في نوفيل فيديو. هاد لا فيديو غادي تكون سبيسيال، مغاديش تكون ديال لي برونوستيك مي بلوتو غادي تكون اون ستوري تايم. دونك سي اون ستوري تايم غادي نعاود لكم على واحد السيد سميتو غريك فرنساوي اللي ربح 400 مليون. المهم السيد كان جالس ما عليه ما بيه، بغا يربح فلوس، قال شنو غادي ندير. طاحت عليه فكرة غادي يلعب ان تشيكي. ديجا اونتر بارونتيز السيد il est passionné par les paris sportifs، يعني مولف كيلعب، مولف كيقمر، مولف كيلعب بوكر، سيد بروفيسيونيل. دونك قال مع راسي غادي نقاد ان تشيكي، غادي يكونوا فيه بزاف ديال لي ديسيبلين، فيه كرة، فيه التنس، فيه روغبي، فيه البياطلون. المهم اكثر من 20 ماتش افيك دي كوت ما بين 1 ل10 حتى لجوج صافي. وفيكسا كوم اوبجيكتيف 400 مليون. وي فيكسا كوم اوبجيكتيف 400 مليون اللي بغا يوصل ليها ضروري. دونك هانتوما غتكملوا معنا القصه وتشوفوا كيفاش حتى كمل في لو تيكي 100% وكيفاش ربح. وي سي فيكسي ان اوبجيكتيف ديال 400 مليون اللي غادي يوصل ليها. كملوا معنا الفيديو باش تشوفوا القصه كامله وتشوفوا لومبيونس اللي عاشها في اخر ماتش. دونك فوالا هذا هو لو تيكا ديالو. لو تيكا فيه تقريبا شي 21 ماتش كما كتشوفوا، فيه التنس، فيه الفوت، فيه الباسكت، وفيه اوسي فيه البياطلون. راهو كما تشوفوا البياطلون هو اللي كانوا عليه لي كوط طالعين 2 سيكوند 2 10. سينو بور لو ريست لي كوط راكم كتشوفوا دي كوط ديال 1 12 1 16 1 20. دونك دي كوط تري موين، ولكن كما كنقول لكم ديما عمرنا نحقروا شي حاجه سميتها اون كود. دونك فوالا الرحله ديالو ديال 400 مليون غادي نشوفوها اون ديتاي. بور لو بروميي بالي ديالو كانوا عنده دي ماتش ملعوبين نهار الاثنين، دي ماتش ديال ان بي اي ودي ماتش ديال التنس. كانوا عنده 3 ماتش ديال ان بي اي 3 ماتش ديال التنس، 3 بيهم لي 3 ماتش ديال ان بي اي غادي يدخلوا، وبيان سور لي 3 ماتش ديال التنس غادي يدخلوا. اثنين كان ترونكيل، ما كانش صعيب، ما كانش فيه ستريس بزاف. دازو لي ماتش او كام. دوزو الماضي 25 فيفري لارتلي كان ان سول ماتش ديال الباسكيت حتى هو برادلي ماركي 25 بوان. بيان سور ماركا 55 داز لو تيكي او كالم ترونكيل. نهار الاربعاء ماتش ديال 3 ماتش ولا 4 ماتش ديال التنس كاملين غادي يدخلوا حتى هما ترونكيل او كالم. المهم معاش ان غون ستريس، معاش هاد 3 ايام الاولى كانت ايبر ترونكيل، دخلوا لي ماتش بخير. ندوزو لا دوزيام بارتي من لو تيكا ديالو. لا دوزيام بارتي نهار السبت لو 29 فيفري. هاد السبت هذا كان نهار تري ستريسون بالنسبه ليه، وكان فيه قد يمشي ليه لو تيكي بسبب جوكوفيتش اللي كانت عليه لاكوت 1-12. كانت عليه اون كوت ديال 1-12 كونتر مونفيس، وزقلو مونفيس ا 3 ريبريز. مونفيس كان يقد يربح وكانت عنده 3 بال دو ماتش وزقلوهم. هانتوما تشوفوا معنا فيت في لا فيديو ديال جوكوفيتش كيفاش غادي يربح، ونكملوا لا فيديو ديال Cette match, Djokovic. دونك جوكوفيتش عذبو شويه، فواغ عذبو بزاف، ولكن فينالمون دخل. دونك السبت داز صافي. شنو بقى ليه ان سول ماتش، بقى ليه الباير ميونخ كونتر اوكسبورغ. خونا اللي لعب تشيكي ديجا مقطع بيك ديال الماتش ديال بايرن كونتر اوكسبورغ، وغادي يمشي يتفرج في الاليانس ارينا باش تعرفوا الناس وصل واحد النيفو هربان. دونك نهار السبت بالليل مور الماتش ديال جوكوفيتش غادي يشد الطياره يمشي للالمان، يدوز لاصواغي ديالو ويوجد راسو نهار الحد غادي يجي ماتش ديال بايرن كونتر اوكسبورغ. ماتش اللي كان نورمالمون سور بابي كان ساهل، ولكن البايرن كان مور بعد 3 ايام عندها ماتش في الشامبيونز ليغ. دونك كانت قد تكون شي سيربريز في هذا الماتش هذا. لو ماتش غادي يبدا السيد كيتفرج لايف وسط التيران، مشى هو وكليكه ديال صحابو، مشى هو و20 صاحبو، كلشي كيشجع معاه. عنده الكاش اوت طالع، الكاش اوت فيه 300 مليون، ولكن ما بغاش
فيكسا كوم اوبجيكتيف 400 مليون، دونك غادي يبقى في 400 مليون. يدخل الماتش بروميير ميطون 0-0، غتبدا الدوزيام ميطون، غتماركي البايرن ميونخ بيت الاول، غادي يفرح، غادي تكونبيونسا ديال بصح، القضيه مزيانه عنده حتى غتوصل الدقيقه 85 وقيله. المهم لي 10 دغنيير مينوت ما بقى والو، صافي الماتش قريب يسالي، قريب يربح 400 مليون. ولكن اوكسبورغ غادي تماركي التعادل، غتماركي التعادل. ولكن كيف ما غادي تشوفوا في لا فيديو اللي غنخلي لكم، لو بوت الى ريفوزي. عرفتي على الصدمه ديال يجيب التعادل ويتحيد. المهم هاد الصدمه هادي ديك لاسونسور ايموسيونيل ما غادي يحس بها الناس اللي مولفين كيلعبوا دينيس كبار وعارفين كيفاش كتبدل لا سيتوياسيون فراكسيون سكوند. شوفوا معنا ونكملوا القصه. دونك مورا الصدمه، مورا لاسونسور ايموسيونيل، امور ما تخلع وفرح او ميم طون. باير غادي يزيدو البيت الثاني، كوريتسكا غادي ماركي البيت الثاني، وديك الساعه غادي يبداو الاحتفالات ديال بصح. هنا صافي غيطير بالفرحه، ربح 400 مليون اوفيسيالمون. حاجه اخرى اللي ما نسيت ما نوطيها لكم في ليستوار، هو الشركه اللي لعب معاها، يعني البوك ميكر اللي لعب معاه صيفطو ان انفوي سبيسيال، مشى تبع معاه لو ماتش حتى هو، وجاب معاه لو شيك اوكا وربح، عطاه ليه. وبيان سور داكشي اللي وقع دخل لو ماتش، دخل ليه لو تشيكي، احسن تشيكي 2020، يعني اون كوت ديال 399، ان كان خيالي ديال 400 مليون. دخل ليه لو تشيكي، سال لو ماتش، خرجو البوك ميكر عطاه داك الشيك ديالو فيه 400 مليون. فرح هو والله كليك ديالو اللي مشات معاه، كما قلت لكم مشاو معاه واحد 20 صاحبو، فرحوا ونشطوا. دابا شنو دار بدوك الفلوس، شنو ما دارش بيهم، اوكين ايدي. بيان سور راه تحلوا ليه بزاف البيبان. قال لهم في واحد الانترفيو كون ما غاديش يحبس لي باري سبورتيف حيت لي باسيوني، دونك واخا ربح غادي يكمل، غيبقى تيلعب. غير هو بيان سور يكون دار دي بروجي بلو رونطابل وشي حاجات ما احسن. نخليكم تشوفوا لا جوا ديالو كيفاش سيليبرا الربح ديالو هو وصحابو. وجيسبر ان لا فيديو تكون عجباتكم.